انطلاقتنا بهاي ال 12 يوم احنا صارت مسيرتنا، يعني من طلعنا من شمال واسط قضاء العزيزيه لحد ما طبينا البصرة الفيحاء. اعتبرنا مو اعتبرنا، احنا نعرف انفسنا شنو، بس نوثق العالم. صارت كلها العراق بيت واحد، مو شعب، العراق كله بيت واحد. يعني الطفل قبل الكبير يتلقاك، وما اهتمينا بالدرب، اللي مشينا بصحراء ومشينا بقرى وارياف ومدن، الحمد لله والشكر. يعني كل اهلنا وناسنا عكسوا صوره للعالم العربي والعالم باكمله، عكسوا هو شنو العراق. وبالفعل هو هذا الاصل، الطيب والكرم، والكرم شجاعة. انطلاقتنا على الدراجة الهوائية نثبت للعالم باسره، نثبت انه انطلقنا العراق يعم الامن والامان، عكس الاعلام الطائفي المغرض اللي يحاول تسقيط للسمعه وللشبهه العراقية. احنا صورناها على مسار من شمال محافظة واسط قضاء العزيزيه الى البصرة الفيحاء بمسار ما يقارب ال 500 كيلو متر على الدراجات الهوائية.